هنا، وهذه ولاية l'Algérie معروفة. دوك نحكي لكم، كانت اللي يتعاقب يروح للصحراء، ومن بعد سمعوا باللي اللي يروح للصحراء يدي تشيبا prime de zone هكذا. قال لك لا لا، ولاية d'Alger فيها الحرب، اروح تحرث، اروح تخدم من دار ستاد هاولك، دار stade jamais خلاهم يلعبوا، دار ستاد هاولك، stade jamais خلاهم يلعبوا. انا sportif نحب ندير footing، ما ديش footing. صحابو يلعبوا بالون، صحابو يجيبوا يلعبوا، تمشي تغلط تمشي فوق terrain، يعيط لك convoqué، ميتي روح امشي، نمشي فوق terrain انايا. علاه هادي الحقرة، علاه هادي الحقرة. انا نعرف نهدر على 48 ولاية، انا ما نحكيش غير على Alger. ماشي زعما اليوم جابوكم حمزة اللي ميتيكم اللي يهلكم ب les rapports. انا ضربني ب rapport بلا ما والله ما يعرف. واش هدر؟ واش قال لك؟ راهو يهدي في الامور، يجي ديشي المطالب تاعنا ماشي على الولاية d'Alger. الحقرة يا الربا، الحقرة شافت الحقرة، الحقرة ما قدرناش. انا نعاودو في الشعب حنا، واش انا نديرو؟ برا ملكية، واش انا نديرو يا الحبة؟ انا نعاودو في الشعب، انا نحف الديشي الدوخ يجي هذا يتنحى ويروحوا كاع، يروحوا كاع لعابيد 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 يتنحاو ظالمين اخويا. برا ماشي عابيد ملك طلع، حنا نعاونوا الناس هكذا. الممثل تاع الديجي واش قالوا لكم؟ ماشي حنا ما عندنا حتى ما يجي يمثلونا ما والو. شفت الشعب واش قال لك؟ ما كانش اللي يمثلني في التلفزيون، حتى حنا ما كانش اللي يمثلنا. الديجي يجي واش صرالك؟ ويحبوا ينحوني.